يتعلموا يسوق كهرباء. تعرف انت كي عبد تدخلوا الاربياء وما تعلموش كيفاش يسوق كهرباء، تخش عليك عطيته كهرباء وما يعرفش يسوق. تصور انتم اسمع عربيه باهيه ولا كان شبوها بكهرباء تمشي كبيومه طياره. تحبش انت عندك بيومه طياره تعطيها لواحد ما يعرفش يسوق يدخل بها في عينك. دائما انا برجوليه علموهم باش يسوقوا. شوف اليوم شو واقع في اربيا وفي واسمعني نقول لكم راه ردوا بالكم عندنا علاش لامبورطونس في اللي يخدموا في الفون ديريكت في تونس الكل وفي برشا بلايص في العالم هذا. ردوا بالكم فهمتوني ولا؟ معناتها هنا احنا مش نغير مش في اربيا بركه بارتو. عندك 200 واحد في جروب الكل ما يعرفوش يسوقوا. 150 واحد مش يخرجوا. مش يخرج 50 واحد مش يقعدوا. تعرف علاش يقعدوا؟ يموتوا عليك البيئة. يحبوا اربيا برشا يحبوا اربيا. يقول لك انا كان لابيزونت ما تعمليش يموتوا على اربيا لكن ما يعرفوش يسوقوا. هذوكم يتعبوهم خاطر يقول بالله يسوق كيف يسوق فيها. يجي عندي لي كوموند يجي فورميلي هذاك 50 شغل يتعبوكم ويجهدوكم وما تعملوا حتى شيء. كل واحده قالت لي وين هو التعب فيه. Donc ce qu'il faut faire, maîtriser le concept. Nous vendons une solution pour prendre votre vie en main. في حل أنا تبدل حياتك. إيش معناتها prendre sa vie en main؟ معناتها أنا نحب نجم نعمل اللي نحبه الكل وقت اللي نحب ومع اللي نحب. فماشي ديفينيسيون للسعادة كالبنادم. لو ماركتينغ ريلاسيونيل يجي يوصلك له. دونك هنا قلناها هذايا الكروك اللي شراه ماكدونالد. شراه ماكدونالد من اللي فخاخ ماكدونالد وقت اللي مازالت بدات. هو يبيع في الماشين تاع الميلك شيك وشاف يشريو برشا في الميلك شيك هذوما لي فرير ماكدونالد. سأل علاش؟ لقاهم ايزون كري ان بروسيدي نتاع دي همبرجر على شان. شراها علاش شراها؟ ما يحبش الهمبرجر وياكل الهمبرجر. شراها اختي الشنق اللي هي تنجم تكون دوبليكابل. لا دوبليكاسيون شراها راك تعرفوا اللي مش عامل بها. داكور دونك اليوم كيف تدخل الماركتينغ ريلاسيونيل على خاطرش تحبوا تبدلوا حياتك. كيما هو شراها اختي يفهمها ماكينه تاع فلوس. الريكروتمون كلاسيك يا جماعه كان نسالكم لهنا ولا اي واحد في العالم راه رد بالكم اللي قاعدين نعملوا فيه قاعدين نغيروا مش معناتها في العالم موجود. راه قاعدين احنا نشوفوا تو طريقه جديده مش نشوفوا بها في تونس وفي العالم. الناس الكل حتى في العالم يقول لك انا عندي ابروش برودوي فارح. انا البرودوي هو المهم مش الفلوس. انا بريزونطاسيون برودوي ولا عباد اخرين يقول لك نو انا بريزونطاسيون دافير سي اون افير. وي هذه ما تكون يسمى لا بريزونطاسيون دو ستيل دو في. راهو البرودوي والبلون ني كان اوتي الوغ كو نيكي لا سوليسيون مي هو لوبجيكتيف نتاعنا انه نغيروا حياتنا والناس كل تحب تغير حياتها. ودونك شوفوا كيفاش تنجم تبدل حياتك من الاول مع الكونسيبت. نورغانيزي بلو دو سيمينار. انا اوردر ما عادش تعمل سيمينارات. اخيب حاجه في العالم السيمينارات. كونتر الكونسيبت سيمينارات. هذه شنو سيمينار هذا؟ سيمينار فاعل. انا نقول لكم حاجه انا داخل سيمينار تو ولا كيفكم انتم 50 واحد تعرضت منهم 30 جاوني 20 مره ديما يجيوني قالقين. منهم وحده استدعات ثلاثه ما جاوهاش عامله هكايا وتخسف في الرشوه. ومنهم وحده عامله يديها هكايا وكان انجاجمون تسمع فيك برا وتكمل تكمل هذو صخايب روحها برشوه. C'est une vérité. C'est une vérité نقول لكم فيه. وانت تقعد هكايا في بالك وهالوقت هما يغفروا لك ويقولوا انا ما نرجع كان نولي كيف هو صعيب. دونك سي با افيكاس. مش هذا. تو شوفوا مستقبلهم معك باش تعمل ممكن ياسر باش تعمل دي فورماسيون مع بعض غداك واكثر اما فورماسيون. ولا رينيون دو ريكروتمون عندها اهدافها وتعرف روحك تمشي بها لبعيد وما نشعر العباد ما تمشي لبعيد كان هكا. ارفيا كونسيبت. ارفيا كونسيبت بدا باللي حكيت لكم عليه اما هو اكثر من هكا واكبر من هكا.
في برشا حاجات أخرى. On va créer des événements. On va créer des événements pour insister sur le RVA concept. Et comment vraiment نجموا نبدلوا حياتنا. أنا ننصحكم برشا أنواع نتاع des événements ما كومش obligé باش تعملوهم الكل. ما كومش obligé باش تعملوهم الكل. واللي يجي يعملهم الكل خليه يعملها، واللي يجي يعمل واحدة منهم خليه يعملها، ما تعملوش حتى واحدة لا. كي باش تدخل ال RVA concept باش تعمل des événements. Nous sommes d'accord أنه أول événement في RVA هو réunion de recrutement. هيك أكثر واحدة ممكن تعملوها. ما كان تقولوا لي اختار واحد من اللي باش نقولهم هو هذاك، حتى هذاك باش نمشي به بعيد. الآخرين زاد مهمين وتشوفوا علاش. هنا اللي كنت ديجيني RVA. كتبت لكم اوفير. اش معناتها اوفير؟ معناتها اللي يخدموا في RVA واللي مش في RVA. ما تنجم أنت في ان بتي ديجيني تعتبروا أنه ريونيون دو ريكروتمون. أما علاش سي انتيريسون البتي ديجيني؟ خاطر البتي ديجيني الاخي الناس كل عندهم وقت باش يقعدوا يعملوا البتي ديجيني. انت كي تعمل البتي ديجيني وحتى تصور روحك وانت في البتي ديجيني ديجا بديت توري وبديت تقول اني انا عندي استيفي وانا عندي وقت. سي امبورتون، انا عندي وقت نعطي قيمه لفطور الصباح. انا بديت نغير في حياتي قبل ما نربح فلوس. سي امبورتون، سي ان ستيل دو في تعمل. وكان انت زاد تكون اذكى والبتي ديجيني تكون فيها حاجات صحيه. اكيد الفلوس مازالوا ما جاوش، مي بديت تلعب على زوج الاخرين، على الوقت وعلى الصحه. صحيح ولا؟ دونك اعملوا دي بتي ديجيني RVA. اللي عنده وقت يجم يعملها في البيكنيك، اللي عنده وقت يعملها في قهوه، اللي عنده وقت يستدعى اصحابه في داره. كونوا ليبر. نعرفكم كلكم مسكين وتعرفوا كيفاش تتصرفوا. اما اوبجيكتيف سي انتيريسون نعملوا دي بتي ديجيني. لي ميركرودي RVA. شنو هي دي ميركرودي RVA؟ نو سوم داكور انه كلنا اغلبيتنا نبداو تدخل الجمعه ما عندكش وقت تمشي وجيب هذاك وجيب صغار وعمل هذاك وخدمه هو كل واحد مشغول وجيب. انه واحد يعمل قهوه ولا يمشي يتفرع اربع قليله برشا. صحيح ولا؟ اخرجوا انتم اقسموا الجمعه امشيوا مركبي يعملوا خرجه. انت كي تحطها حتى في الفيسبوك هل انت خارجه مركبي مع اصحابك؟ سي ان ميساج انت عندك وقت وانت تو برون دو بليزير. حتى اللي ما عندوش وقت تقول خليني يلزم واحد تنجم تقرر انك تبدل. اوكي نعطيكم دوز اكزومبل بالظهر جاوني في العائله نتاع اللي يحب يقرر باش يبدل يبدل. اما انتم راكم حتى انتم في عائلتكم موجوده ما نقولوها. قمت بكري فارح 7:15 وانا هبطت بحضر من اللوطه. قالت لي جي جابوس شوف الملوحيه كانت في البحر. عملت غطسه 6 نتاع الصباح. ولات كل صباح تمشي وحدها، قررت كل صباح تمشي وحدها تعمل سبور وتعمل غطسه وتجي. انا شونجي سافي كيلكو بار هكا الحاجه. وسموها قبيله حكيت عليه خويا يتكيف في زوز بكوات في النهار. قرر باش يبطل بطل. دونك اللي يحب يغير. دونك هنا كنقولوا RVA concept سي با سولمون ماركتينغ. فيها برشا حكايات. لي جون سون توجور انتريسي في حالتنا. رانا احنا كيلكو بار كيما الكلوب كيما الكوميونيتي عندنا دي برانسيب. الناس سون سونسيبل ا سي شوز على الاخر فوق ما تتصوروا في وقت. باغ كونتر يكرهوا حاجه بيع وندخل يكرهوها في الدم. وبعد كده تجي واحد تقول لي والله مانيش عارف علاش ما يحبوش يدخلوا. وتغسل عليها. لي سورتي RVA. احنا RVA نعملوا خرجات وكذا، مي انتوما اعملوا لي سامدي لي ديمونش لي فاكونس اخرجوا. لكن ننصحكم حاجه فواغ نجم حتى نعطيكم اوردر فيرمي. لي سورتي RVA فيرمي. معناتها بيمشوا لك يا جماعه خليهم يشوفوك من يقول لكم نحب نجي. تفضل تحبش تغير حياتك؟ ليش تغير حياتك؟ عملوها فيرمي. واضح ولا؟ العصا حتى تقولها سامحني. يجي غير حياتك معنا. واضح ولا؟ اش فيها دي؟ بالله شوفوا اش فيها يا جماعه. فيها ديتونت سبور وفامي. ديجا بدينا احنا كفاسبيتون والسونتي نلعبوا عليها. حتى انت دوبك بديت مازلت تربح في 16 دينار ولا في 100 ولا في 50 ولا في 200 اللي مش غير حياتك بالحق. ميساج كلك ديروا قدر.
ممكن واحد في صوتيه مش يشري لك 10 جواليات وكل شيء، عنده برشا فلوس سي ممكن مش يشري خاطر من الاخر. ما يسالش حتى كان تعمل صوتيه تشوف قلوب تونس، خذوا قلوب تونس لك حلال. هكا مريقله. لي ديجيني ارفيا هذه ننصحكم بها على خاطر اكسي راهو فما برشا عباد يخدموا وحتى هما يجموا يمشيوا بعيد. راهو في الماركتينغ راسنا شكون وقت، راهو ما تحتاجش اكثر من 10 سوايع في الجمعه باش تمشي لبعيد وتربح برشا فلوس. كان تعرف كيفاش تعمل. شكون ما عندوش 10 سوايع حتى كي يدير يخدم شهر عنده. صحيح ولا لا؟ دونك انا ننصحكم تعملوا دي ديجيني خاطر حتى دوك اللي يخدموا. مثلا تجي الشرقيه تعمل كذا واصحابك اللي يخدموا في الشرقيه يجوا يفطروا معك حتى كان واحد برك. انا نشجعكم عليه. هذايا من اهم، ركزوا معايا يا جماعه، هذا من اهم لي زيفينمون اللي نحبوا نردوه ثقافه في اربيا. ثقافه هو البيزوتاج. البيزوتاج هو اول حاجه فيرمي. فيرمي معناتها ما يشاركوا فيه كان البيزوتاج شنو؟ شفيه حطيته؟ ديتونت، بلوس ديتونت، بلوس ديتونت، بلوس ديتونت، بلوس جو، بلوس دي تيست دو كونيسونس و دي تيموناج. هنا باغ كونتر باش ندخل فيه باش نفسر لكم اكثر خاطر انا عجبني برشا. كذا؟ باهي اش في هذا؟ باش نعطيكم كالكي زيدي ونعرفكم انتم عندكم دي زيدي باش تعملوا اكثر مني. انا حاولت وحدي نعمل دي زيدي. مثلا تسألوا سؤال هي بيزيتاج شنو ساعتها؟ ما تبقاش تستدعى باش تقول انا عندي بيزيتاج يا جماعه شكون يجي من جروب في داري في الطبيعه في القهوه الفنيه انتم احرار. وش فيه؟ فيه جو. باش نعملوا جو باش نتفرجوا. مثلا تنجم تعمل روبريك tu as fait quoi pour améliorer ta santé pendant ce mois؟ تعمل تور دو تابل شعملت الشهر هذا خاطر ننصحكم بيزيتاج تعملوا كل شهر. شعملت في الشهر هذا باش حسنت السونتي تاعك. كل واحد يقول اللي يقول لك والله كنت خايف في باك ولد كان في نص، اللي يقول لك والله خذيت سبيرين كذا كذا، اللي يقول لك حتى حاجه ما عندهاش حتى علاقه فيها اكسترا اكسترا. لابلوديسمون دي موا كل مره قول لهم انت شعملت في الشهر باش انت تخلينا نصفقوا عليك اليوم. شعملت وين تصفق تجوا تعطيو كادو مثلا تشاركوا فيه بوركوا با. باهي كل شهر اللي كي اورغانيزي لو بيزوتاج تعمل نشاركوا كل في كادو اللي باش نصفقوا عليه اكثر. يقولوا لو جو لو ميم ارفيا ميم مثلا كل واحد يميمي حاجه في ارفيا يا برودوي يا بيرسوناليتي يا بلان ماركتينغ اي حاجه تعملوا جو بها. مثلا نقول لكم كان نعملوا ميم تو صحيح. دونك تجبوا تخلقوا برشا حاجات تتفرهدوا فيها. الميساج اللي حبيت نقوله لكم انكم باش تتفرهدوا مش باش تخدموا. تقولوا باش تتفرهدوا وسي تري امبورطون. راهم العباد اللي veulent appartenir à un groupe qui a du plaisir يحبوا. دونك فما عباد باش يجيوكم على جال هذاك. تجبوا تعملوا سونتي ديما نحاولوا ديما نركزوا على السونتي. صحيح انا برودوي تاعنا ناتوريل برودوي تاعنا فما دي برودوي كومبليمون ليمونتير يحسنوا السونتي ما مش على ذاك بركه قلنا طون ارجون سونتي. انت ديجا كي انت اليس كي انت فرحه كي انت عندك الضحكه كي انت ديما تتاميز هذاك يساعد برشا في السونتي وانتم تعرفوا. دونك سي توت اون اتيتود. كومون ريوسير ان بيزوتاج؟ لي برانسيب باش انت البيزوتاج تاعك يكون ريوسي. يلزمك انت الناس كل امبورطون. يلزم حتى حد اللي يحاول يوري روحه. رانا كلنا عندنا لو ميم ستيل دو في اما نو سوم ديفيرون. يلزم هذيك الناس تحس بها اللي انتم فرد جروب. باهي وننصحكم انكم اذا كان بيزوتاج يقعد ساعتين ما تحكيوش اكثر من 30 دقيقه على الارضيه. باهي هذه قلت لك دي كولوك. انا مثلا نخرج لبرا عندنا لي كولوك تلقانا ندخلوا دي ريونيون ونمشي نحضر سيمينار وبعد كما دي بوست كافي. صدقني فين نتعلم اكثر في لي بوست كافي وقت اللي نتقابل مع العباد وقت اللي اون بارتاج اون اكسبيريونس وقت اللي يحكي لك على حاجه فهم فين ما تتصورش. دوك البيزوتاج لكن وقت انت سيمينار تعمل مع 50 واحد وكل واحد تعمل هكا هذيك هي ضحكت معاك كي انت عملت تفزر ضحك في الميم مثلا عملت مثلا ضحك كي انت مثلا ضحكت معاك هي شو
تولي حتى بعدك تعطيها نصيحه قريبه لها، نصيحه مش جايه من عند وحده تكبر عليها، ولا من عند وحده تظهر لها صعيب باش تولي كيفها، قربت لك بك البيزيتاج، صحيح ولا لا؟ تولي حتى انت مش تضيف لك الاخرى، خاطر نوليو مرتاحين وقتها، حتى النصيحه تخرج سبونتانيمون. باهي ما عجبتكمش مش عارف شكون يحب يقول لي حاجه؟ ها؟ شكون يحب يقول لي حاجه؟ شيء مركزين تحبوا تعرفوا شنو بعض. اوكي مشيت معك. باهي فaites du sport et faites-le savoir. مهمة برشا، اعملوا سبور، اعملوا لي مارش، اعملوا الماكسيموم يا وحدكم يا مع لي جروب ارفير، وديما faites-le savoir. واما بنعمة ربك اعمل سبور وصور روحك ولا روحك تعمل سبور. واكتب تحتها كونسيبت ارفير. هاشتاج كونسيبت ارفير. باهي وايماجيني دوتر ايفينمون، وحدكم اعملوا جو، شيخوا بحياتكم. مازال ما عندكمش برشا فلوس، شيخوا بالطون وبالسونتي وبشويه بشويه الفلوس تزيد تعاون، حتى يمكن مره اخرى هيا البيزوتاج تو تعرفوا ايش نعملوا يا جماعه في جنوب افريقيا، خاطر عندكم لي موين. هكا الفرق، هكا الفرق. داكوردو ما فماش كان الفلوس مهمه على الاخر، اما قبل ما نعرفوا الفلوس نجموا نستغلوا برشا حاجات. دونك اعملوا حاجات اخرى، جيبوا فورماتور نتاع كويزين تشاركوا فيه، يجي يعلمكم مثلا الملوخيه نتاع مصر، ما عرفش، جيبوا اي حاجه، جيبوا واحد شكون عجبتهم. يا جماعه نكملوا. Ne fumez pas dans les événements RVA. ما تتكيفوش في les événements RVA. في les événements RVA, chacun paye pour lui. هذا c'est très important. سمعتوا ولا؟ كل واحد يخلص ثقافة حتى هذه. داكورد وراك تبدا تخلص عليك مش عليك تشري فيه، نو. كل واحد يخلص على روحه. مشينا عملنا بتي ديجيني محلاك وتقارب، اسمع السيرفور اسمه غادي يجيب لك واحد فاكتور وحده. منظمين. واضح؟ حتى كان مش تعطيه بوربوار، تتفاهموا قداش تعطيه بوربوار، واعطيه بوربوار، حتى ممكن في بتي ديجيني تقول له خلينا اكثر ولا ما تقلقناش، اعطيه بوربوار. اعطيه بوربوار بعدين ما تعرفش تقولوا له ولا لا. تحبش تغير حياتك. Développez votre affaire en vous amusant. هاي شوف يا جماعة حكنا برشا في بالكم تعملوا فلوس هكا برا؟ يلزمكم تحضروا دي فورماسيون وتنميو دي فورماسيون. داكوردو كل شيء امبورتون، كله سي ان تو. دونك هنا في بالكم اللي RVA. دونك تعاقدت مع كابيني تونسي ومع مسيو لورون في فرنسا وعملنا فوكس جروب. قابلنا ماكسيموم دو بيرسون، دي ماناجير ودي نون ماناجير في الجهات برشا هنا راهم ساهموا في الفوكس جروب هذول. سمعناكم، مش نسمعوا العباد الكل، بس سمعنا تقريبا اكثر من 100 واحد. معناتها سافو ريبريزونت. سمعنا في جده، سمعنا في كابل، سمعنا في صفاقس، سمعنا في سوسه، سمعنا في تونس، دي ماناجير ودي نون ماناجير، وعباد ما يديروش وعباد يديروا. سمعنا العباد الكل كي فو ريبريزونت. باش وحنا عندنا فكره شنو هي الفورماسيون اللي نحبوا نعملوها، وزيدنا سمعناكم، وكي سمعناكم بالحق اضفنا حاجه خاطر شي انتم اللي باش تفرموا. وديما نوردوكم بالارفي اكاديمي وتقولوا في اش بها باش تو، خاطر هاك الشيء ما نقولش اللي يحيط، مي اون اون تران دو كونستروير كيك شوز دو سوليد على قواعدها. دونك في الارفي اكاديمي باش نعمل لكم بوكو تيب دو فورماسيون، تشوفوا فيهم كل دي فورماسيون باش تقيدوا فيهم. دونك فما فورماسيون على البرودوي، فما على البلان، فما على الانترنت باش تعرفوا كيفاش تستعملوا الانترنت باش تبيعوا ولا باش تريبليو. اورغانيزاسيون داكتيفيتي، بروسبكسيون كليون، ميثود دو فونت، ميتريزي ليتاب 1 2. شفت محلاها هذيك؟ ميتريزي ليتاب 1 و 2. معناتها فورماسيون مش تجيوها باش نعلموكم كيفاش تعملوا ليتاب 2 ال 1 و 2 تاع الكونسيبت. باش انت وحده مثلا باش نعاونوكم باش تردها للبوبليك باش تجيبوها الفورماسيون تاع ميتريزي ليتاب 1 و 2. سي تري انتيريسون، ما تبغيش تسيبوكم. مانينا البالون تاعك لازم نتهبل. Donc, invitation prospect, présentation d'activité, accompagner et suivre ses partenaires, former ses partenaires et développement personnel. هذا كل دي فورماسيون باش تكونوا تشموا تدخلوا فيهم. فما عباد عندهم بيروات هنا نفك با البيرو.
مش لازم تعملوا بيرو. بيروكم هما الريستورانات، بيرواتكم هما القهاوي، بيرواتكم هما ديار اصحابكم، بيرواتكم هما دياركم. صافي بارتي من انه احنا خدمتنا سبيسيال. شبيني نحصل روحي في بيرو؟ كي نحصل روحي في بيرو حتى كان انت ماك تخدم عند واحد جبته كان يقول لك كيف تقول لا والله قاعد في البيرو. نو، انت عندك الوقت، انت غيرت حياتك، انت مش كيما اللي قاعد في بيرو. باهي وغدوه باش يولي بيروكم توت لي فيل دو لا تونيزي. ديجا اكتشفت بلادك عملوها اللي عنده وقت منكم باش تعملوا جروبات لبرا، وغدوه باش يولي بيروكم هو تو لي بيي اي لي فيل دو موند. إذا كان نفهم بكتال كونسيبت هنا nous ne recrutons pas des gens afin qu'ils vendent, mais nous parrainons des gens et nous travaillons pour eux. L'importance des jeunes. Arvia عملت impact pour les jeunes. أنا كنت في الكونغري وحكاو لنا على الجينيراسيون إيكغيك والناس الكل عطينا أهمية. شنو هي الجينيراسيون إيكغيك؟ هي العباد اللي مولودين ما بين 1980 و2000 اللي هما عمرهم ما بين 17 و 37 تو. خاطر الجينيراسيون هذه تبدلت، الجينيراسيون هذه معناتها عندها بوكو دو سبيسيفيسيتي. انا اللي كي مانتيريس في الجينيراسيون إيكغيك هي شنو هي؟ انه باغمي لي شوز اني سي سون دي جون اللي يحبوا لانديبوندونس، يحبوا الحريه. قاعدين دي جينيراسيون متاثرين برشا باللي واقع في امريكا وفي خاطرش محلوله عينيهم، صحيح ولا لا؟ دونك الجينيراسيون يحبوا لانديبوندونس. بالله انت عندك هذوما جينيراسيون إيكغيك يحبوا لانديبوندونس والماركتينغ ريلاسيونيل اوفر سا، مي اسكو احنا فسرناهم؟ اسكو احنا وعيناهم؟ اغلبيه الجينيراسيون إيكغيك ما تحبش خدمتنا وغلطتنا احنا ما نجموا نصلحوها. هاكا سامحوا الجينيراسيون إيكغيك في مخه حاجه غلطه، احنا نجموا نبدلوها له. سؤال برشا يقولوا لي انا الركز خاطر تصورتكم تو تجموا تبوزيوه لي كي انا قلت لكم طريقه الخدمه جديده تجم تقول لي اي تو كان شنو هي الحاجه المهمه؟ الريكروتمون ولا الانيماسيون؟ سؤال في بلاصه 70% انيماسيون 30% ريكروتمون. علاش كتبت لكم هذه؟ باش ما تقولوش لا الريكروتمون ديما لازم ما تمشي تريكروتي الا ما تعرف روحك انت عندك وقت باش هذاك تفرقي. ما دابا انت الاخرين مازال واش مخليك وقت ما تريكروتيش. اصبر، ما تمشيش تعمل 5 دقائق، اصبر وتريث. الان باش نحكيو كيفاش نبيعو، خاطر نو سوم داكور هذا كل حلو لازم نبيعو، كما بغيناش ما نعملوش شيء. صحيح ولا لازم نبيعو؟ هنا في تونس فما محلات سبيسيال، في تونس عندنا برشا دي فوندور بورت ا بورت، عندنا برشا يبيعوا في الخدمه، عندنا برشا يبيعوا في البوتيكات. هذا ناخذوه بعين الاعتبار، وهذا ماناش احنا اليوم باش نغيروه، هذا موجود بيان سور. ديما انتم تحاولوا تاكدوا عليه، ماذا بيكم تركزوا واحد عنده بوتيك، ماذا بيكم سا سي تو افي نورمال، مي هذا جوست كونستا مش هذا المهم. هذا باغ كونتر مهم، لا فونت باغ انترنت مهمه. وتوكا في العالم ولاو لي فونت ديريكت يبيعوا برشا في الانترنت، وعندنا برشا في الارفيات يبيعوا في الانترنت. او قاعد نشوف في شكون دوك نعرفهم، فما شكون قاعد يبيع بالانترنت ويبعث في 15 20 كمانده في النهار هو بالانترنت. دونك اناش نحاولوا نعاونوكم، نحاولوا نفورميوكم في الشيء هذا، وش نعطيكم دي زوتي تنشوفوهم بعد. باغ كونتر هذه يا جماعه نحبكم تركزوا معايا. شفتوا وقت اللي قلت لكم طريقتنا نتاع الريكروتمون ونتاع الانيماسيون باش نعملوا ثوره فيها وفسرت لكم كيفاش. توك نحب نعمل ثوره في البيوع، متفقين ولا؟ نحبكم توليو تعملوا لي فونت باغ ريونيون، نحبكم توليو تعملوا لي فونت باغ ريونيون. شوف فسرت لكم كيفاش. وفما زربت بالك وانا نحكي لكم في لي فورماسيون، فما فورماسيون كومون اورغانيزي اون ريونيون دو فونت معناتها باغ اوتيس. لو برانسيب شنو نعطيو لكم تو، اما انتوما باش تفورماو فيه، مي نعطيو لكم تو تنجموا تبليكوه من غدوه، خاطر ماهيش ماني قلنا، مي لازمنا نوريو للناس كلها اللي مش صعيبه خدمتنا، هي كيما انا لازم نعطي ليكزومبل مش صعيب، غدوه تنجم تعمل فونت بريه. كيفاش؟ هي تلقى اوت ولا اوتيس، مثلا مضيف ولا مضيف، يجم يكون مش في ارفيا ويجم يكون هو جارك، تبروبوزي عليه
تقول له تحب تستدعى اصحابك ونجيو نعمل ريونيون تاع فونت. وكانك انت متريزي تفورميت في البرودوي باش تعملها انت، سينو باش تشوف البارنتال باش تشوف شكون يجي يفورميه واش ينيني الفورماسيون هذه. لوتيس هذيك تنجم تفاهم معاه، تنجم تدخل على الفونت الجامعه هذيك باش تاخذ فيها مثلا انت نص ريدكسيون تاعك، حق هذا تنجم هي هذيك تكون طريقه باش غدوه ممكن تولي في ارفيا ولا اللي باش يجي، خاطر كلهم زاد لازم باش تلقى الوقت في ضحك ولا حاجه باش تقول ما تحبوش تغير حياتك. واضح ولا؟ دونك لا فونت باغ ريونيون تعطي برشا قدر للبرودوي. داكوردو، خاطر انت باش تستدعى كان اصحابك وماش تبارطاجي، في الاغلبيه الاوت ولا لو تيست تلقاها وحده ولا واحد استعمل البرودوي عجبه ما يحبش يدخل حق. مي انت باش تقولها ما باش تعمل حتى شيء، ديما ساهله، هي ماهيش تعمل حتى شيء، باش تستدعى اصحابها هكا تنجم تكون انكوراجي على الفخر. ينجموا يكونوا عباد اخرين ما يعرفوش يبيعوا، وقلنا راه فما 95% ما يعرفوش يبيعوا، ما يعرفوش يبيعوا اما دخلوا الارفيا على خاطر سي كونسوماتور. وينجموا يكونوا هما زاد عندهم جروب كبير ما يعرفش يبيع، كان هو يعمل ريونيون في داره ويجيب شكون يعرف يبيع حتى كان يعطيه بورسونتاج سا بو اتر تري انتريسون. وما تتصورش قداش ال 10 يجي ولا 15 باش يجي منهم. اول حاجه باش يجي منهم فلوس معناتها باش تبيعوا، ثاني حاجه متاكد باش يجي فيه بوكو دو باريناج، باش يجي فيه بوكو باريناج، خاطر ديما انتم ماذا باش ندخلوا فيكم الستيل دو في جديد تاع الكونسيبت ما تتصوروش قداش من غير ما تشعروا باش يولي الكونسيبت فيكم، من غير ما تشعروا باش تضحكوا، من غير ما تشعر انت باش تقول له انت معاك واحد عمل معاك بيزوتاج باش تحكيوا على حاجات جرات حلوه قدام العباد، من غير ما تشعر باش تدخلوا في ستيل دو في اخر من غير ما تشعروا باش يولي يعدي العدوى البوزيتيف. داكور؟ باغ كونتخ باش تبيع لازم تمتريزي البرودوي. نو سوم داكور، هنا نستدعيكم الكل عطيو امبورطونس لهذا، راهو احنا فما امانه كي نبيعوا لازم نعرفوا كيفاش نفسروا، نعرفوا كيفاش نجاوبوا اكسيتيرا. دونك هنا نعطيكم فكره على التوب 10 في الفونت في ارفيا. معلومه مهمه باسكو ممكن ياسر مادام عندهم سكسي تنجموا انتوما تنصحوهم من لي برودوي الاولانيين في ارفيا. كريم ابيزونت الاولانيه هذا الترتيب، بعد كان حطيت كريم ابيزونت هي الاولى، بعدك سافون ميراكل، بعدك 6 كريم كلير، بعدك جيل نيتويون، جيل دونتير، ماسك شوفور، رولون اوسيون، اكران، جيل الوفيرا، كريم ميراكل. يعطيهم 1000 صح. من 11 ل 20 الكحل، la pesante de sang, le volant de vanille, savon alloué, savon miel, bain de bouche, l'anti-chute, l'anti-tache, l'anti-moustique ou savon alloué. Alors, nous avons quelques conseils de vente. J'applique des conseils de vente. Je m'attends à des conseils de vente. Maintenant, RVA a un système de business intelligence. Maintenant, on analyse toutes les données de RVA. باش يعطيونا دي كونساي وكيفاش نجمو نحسنوا. ماناش قاعدين نستغلوا، رانا قاعدين نبيعوا بالكدا في لي بارفان، اما مش كيما يلزم. مازال عندنا بوتونسيال كبير شويه في لي بارفان، دونك ننصحكم تلعبوا عليه برشا، وننصحكم زاده انه تنفستيسيو، قلنا راهو خدمتنا فيها انفستيسيو، تنفستيسيو في لي تيستور، باسكو باللي تيستور البيوع سهل على الاخر. احنا باش نعاونوكم، انا باش نعاونوكم انه ديجا عملنا لكم ان بري بور بروندر تو لي تيستور، باش نعاونوكم بحاجه اخرى انه لي ميور فوندور ماناش نقول لكم كيفاش باش نبعثوا لهم احنا لي تيستور. ماذا بو ان بون فوندور عامل دو شيك دونك باش نعرفوا كيفاش باش نبعثوا لهم لي تيستور اكسيتيرا. دونك باش نشوفوا وكله افيك دي ستاتيستيك، كله افيك دي ستاتيستيك. ممكن كان نشوف واحده تخدم برشا وما تبيعش ميستري جول ولا اكستريم باش تبعثوا لنا لي تيستور نتاع ميستري جول ولا اكستريم، كله بارابور ا دي ستاتيستيك. دونك لي كومبليمون اليمونتير كيف كيف. داكوردو مع الريسبونسابل برودوي ابتسام، صفقه لابتسام لا صفقه لواحده. باش نفورميكم اكثر باسكو من اكثر لي برودوي ولا الكاتيجوري دي برودوي اللي فيها مسؤوليه حاجه باش نجربوها. دونك باش نحاولوا ناكدوا على الفورماسيون عليها، خاطر هيك ماهيش قاعده تعمل في شيفر اون بورسونتاج كبير برشا. هنا كانت تقولوا لي انا يا جماعه، كانت تقولوا لي انا باش تعملوا فورماسيون برودوي ما تنجموش تحكوا
نحكي على البرودويات الكل ما شاء الله بدينا نوليو عندنا برشا برودويات كان تنصحوني نختار ما بين 15 و 20 برودوي انا اخترتهم باش نعطيكم هذول مانيش نسميهم دونك هذه نصيحه من عندنا نسميهم دونك لا بريزونت جيل الوفراء لي بارفان لو بيسيلير لي سافون كريم ميراكل بوم ليفر لايلاينر لونتي سير لاي شادو لي سافون قلناها مارتي ميساج ابري لازاج بودي سبلاش الكريم دو نوي لو كرون الجيلاتين لو تخو كريول بي بوسكولي هذوما معناتها باغ ستاتيستيك فيهم روتور كليون عجيب دونك هما تختاروا منهم العشرة ولا ال 15 اللي تعمل عليهم فورماسيون. بون ديما لازم تعرف كيفاش تقدم البرودوي ولوبورتونيتي. هنا في لوبورتونيتي يا جماعة اليوم التونسي ما فماش اوبورتونيتي في الماركتينغ ريلاسيونيل قد اربيع ما فماش. ماني قنعتكم في لي دو بروميير زيتاب انه الماركتينغ ريلاسيونيل هو اللي تغير بحياتك. معناتها انت كي تقنع واحد كان يجي يدخل سوسيتي اخرى هذا قنعته انت لي ماركتينغ ريلاسيونيل. اما يلزمك في ليتاب 3 مهمه انك تقول له ما فماش انيا با. علاش؟ انسى برودوينا خير مشكله اللي خليه يكتشف وحده. ايش لازم نقول؟ لا مش على هذاك، على خاطر في تونس اليوم لا يزي المارشي مازال فيهاش. قلت لكم راه فما حكايه 80% من المارشي مازال ما مسيناهاش منهم في جينيراسيون إيكغيك. معناتها مازال المارشي كبير كبير كبير. ولا يزي اربيا هي الوحيده اللي مش تمكنت باش تمشي للانترناسيونال. واضح ولا؟ ونية اربيا تمشي للانترناسيونال كبيره برشا. يقولوا ما نجم نعطيو حتى وعد اما ماشيين لها. اش معناتها وعد ما تعرفش عليها في الدومين نجم نقول اليوم باش تدخل الجزائر وتجي مشكل اكس ولا ايكغيك معناتها ما نوعدوش ماشيين لها. دونك اليوم فما دي امريكان وفما دي فرونسي وفما دي روس قاعدين يربحوا على دي شيفر اللي يتعملوا في تونس. علاش لا غدوه شيفر يتعمل في روسيا وفي فرنسا وفي الجزائر وفي المغرب وانتم تربحوا. ما فماش اوكازيون كيما هذا. دونك اللي مش يكلمكم ولا مش يعطي دي دوت تنجموا تسكتوه كل سوا فين يخدم. عندكم لي زارغيومون باش تسكتوه. وفما برشا يقولوا لا والله البلان تاعكم لا قعدوا معايا من لي سوسيتي الكل والبلان تاعنا اللي الميور وعملنا دي زيكزامبل. علاش انا كي نعمل كذا وكذا نربح هكا؟ ماهيش عملنا السيناريو وتربح. دونك فما ديما ديزافونتاج وديزانكونفينيون في كل بلان. نقولوا مش احسن بلان تاعنا. نقولوا مش احسن بلان ميساج نقولوا مش احسن بلان. يربح ولا كي تخدم تلقى ولا ما تركزش برشا. ركز على انه انت في اونتربريز سوليد سي تري امبورطون. اليوم فما قوانين في البلاد باش تمنع برشا حاجات.